ده عسل. خد بقى مني النفس ده يا دكتوره وما تكسفنيش. نعم. خد مني النفس ده وما تكسفنيش. هو ده كده عادي ولا في حاجه مضايقاه؟ ده العادي الوحيد في القعده. يا عم حل عني يا عم. يا عم انا لا بحب الحشيش ولا بحب ريحته. غلطان والله. ده ريحته دي اللي عامله لك بهجاجه ومخليك حلو وكده ونفسك تضحك. وبعدين خلي بالك التعميره دي اي نعم هي مشغوله، بس اي نعم جاي ببساطه. طب انا معلش يعني عايز اعرف يعني ايه مشغوله؟ افهمك انا بقى يا دكتوره. الصنف مشغول يعني مخلوط عليه اي بلا ازرق يخليك تحس انك مكسل تكمل مشوار حياتك. طب وانتوا يعني لو مؤاخذه يعني ايه اللي جابركوا على شرب المشغول ده؟ اللي اشغل مني. لا دي حلوه دي. لا والله عجبتني دي عسل. ايوه كده يا ابو صلاح، فك كده، خد وضعك من برستيجك. تضرب نفسين بقى يسيحوا معاك الدماغ كده ويخلوك اخر الانبساط. لا ما انت عارف يا عم انا ما بحبوش والله. انا بس جاي اقعد معاكم كده عشان افك عن نفسي شويه. فك عن نفسك شويه؟ والحته اللي انت قارصها مني اخر مره، مين اللي شفاطها وكيف بيها؟ هو انت متخيل ان انا ممكن اكون شربتها؟ يا سلام، امال مين اللي شربها؟ اوعى تكون مراتك يا ابو صلاح. مراتي ايه يا راجل اتقي الله؟ انت بتسال عليها ليه؟ مش مرات اخويا يا جدع؟ يا اخي بتكلم على الحته الحشيشه يعني. ابو صلاح انت مش عارف اصلا كانت حته مزيته وكيفها عالي، وانا مزنوق زنقه زي الزفت. ده انا معايا حته كارفه زباله. عايزها؟ ايه اللي عايزها؟ عشان خاطر ابو صلاح لو معاك اظرفها لي كده اهو. هظرفها لك وربنا لا اظرفها لك. ايه رايك بقى؟ الحته اللي كانت ملبشاني معايا. انا عايز اسمع سلام باحترام ما اتقالش لحد. بس كده. يا غالي عليا يا حبيبي يا اخويا، حبيبي يا اخويا، يا اجمل هديه من مامتي وابويا، يا حبيبي يا ابو صلاح، يا حبيبي يا ابو صلاح، يا حبيبي يا حبيبي يا اخويا. سلام يا ابو صلاح. انا قلت الليله هترجع تحلو من تاني. ايوه بقى انا عايز افهم بقى تحلو تاني ليه؟ ما هو ده زفت حشيش وده زفت حشيش. الكلام اللي بتقوله ده يا ابو صلاح الحته دي اصلي يا صلاح، مش ملعوب فيها. الحشيش ده ما نزلش مصر بقاله سنين. يعني انتوا دلوقتي لما هتشربوا من الحته دي هتحسوا بفرق؟ ايه اللي هنحس؟ ده احنا كنا فاقدين الاحساس لحد ما شفنا السلوفاله مفوحه في ايدك يا دكتور.